الخير عليكم يا ناس الخير، j'espère que كاع راكم لاباس ومهنيين في دياركم. اليوم جيت ندير معكم tacos. Tacos انا شريت le pain تاعو هاوليك. هنا préparيت طوماط، هنا درت l'oignon كنت جوزته في المقله، وهنا ال fromage قطعت ال fromage هذا ما حبيتش ندير râpé. هنا les pommes de terre، شوفوا كيفاش قطعت les pommes de terre. شوفوا خليتهم ساعة في الماء ودرت لهم زوج مغارف تاع الخل وصفيتهم دوقه هكذا كيما راكم تشوفوا فيهم. وهنا جيت نهضر justement على les pommes de terre. Comme les pommes de terre على بالكم حنا كي نقليوهم يجوا فيهم بزاف الزيت. هنا واش نديرو لهم وهما هكذا شامخين، شوفي ما تمسحيهم ما والو، شوفي هما شامخين. تحكمي 2 cuillères تاع la farine، 2 cuillères تاع الفرينة، 2 cuillères حتى 3 cuillères تاع الفرينة، وتحكمي 1 cuillère تاع النشا تزيديهم مع الفرينة. راكم تشوفوا فيا ما عملتش la cuillère. Voilà درت 2 3 cuillères la farine ودرت 1 cuillère تاع نشا. هنا تحكميهم، الزيت تاعك يكون سخون، تخبطيهم هكذا، ما ديريش الملح، ما ديريش الملح ولا ديريهم بيدك هكذا، وتشوفي الى هذوك. بسم الله. هنا نزيد 1 cuillère تاع نشا، صافي 2 3 cuillères فرينه و 2 cuillères تاع la maïzena. Voilà هكذا شوفي ما تخافيها ما والو. ها شوفي تحكمي الزيت تاعك، انا من الصباح والزيت تاعي راهو يسخن. سنوريلك voilà نشوف الزيت تاعي لا راهو يسخن. هاوليك هنا نحكم سكالوب، هنا حكمت سكالوب قطعتها شرائح، ما نقدرش نوريكم يدي راهي مسخه. درت لها les épices، درت الملح، درت لها مغرف تاع la moutarde، درت لها الفلفل الاحمر، درت لها gingembre، درت لها ال cumin، ودرت لها تاع الشاورما. هذا واش درت لها. ودوقاتيك نغسل يدي نعاود نولي لكم. هنا راكم تشوفوا السكالوب تاعي هاوليك راني نجوز فيها في المقله. هنا les frites تاعي راح نرميهم قدامكم تسمعوهم كي سخنت مليح الزيت. بسم الله نرمي وحده ونشوف. Voilà هنا تحكموهم هكذا. Voilà ما تخافوش تقولوا يلصقوا، ما يلصقولكمش. Voilà باش ما نرفدوش الزيت. Voilà نزيد شوية. هنا كي نجي راح نخرجهم من المقله نعاود لكم. هنا راح ندير معكم des tacos. Le temps البطاطا تاعي راهي تقلى. هنا درت معكم الفرماج اللي درتو معكم في البيتزا. هنا راح نديرو هنا شوفوا هكذا. Voilà بسم الله. هنا ندير la salade، درت ندير la salade مخلطه déjà ما يجيسو كلش، ما كثرش بزاف la salade. ندير البصل، البصل قلت لكم البصل جوزتو في المقله. ندير la tomate، ندير la sauce barbecue، كل واحد واش يدير la sauce. وندير escalope، escalope اللي قلت لكم درتو. وندير ال fromage. Voilà ديري الفرماج هكذا، قطعية هكذا ورميه هكذا وديري تاكوس تاعك. بسم الله. Voilà voilà نسيت ما درتش les cure-dents، معليش c'est pas grave. Voilà حطوهم، حطيها في l'appareil تاعك هكذا le temps يتشد هذا باش نغلقو مليح ونعاود نولي ليكم. هنا راني ن préparer في deuxième هذيك. راح ندير هنا la sauce poivre، ما نكثرش بزاف، ندير غير شوية parce que صوص شوية. Piquante. Voilà، هنايا نوري لكم بلي les frites. شوفوا كيفاش خرجت les frites، شوفوا كيفاش خرجت، شوفوا les frites كيفاش خرجتهم. شوفوا لي كيفاش، اسمعوا كرش، اسمعوا. دوك ندير لكم في تبسي نوري لكم ونعاود نولي لكم. شوفوا les frites ما فيهمش الزيت. شوفوا تقولوا تاع الزنقه. شوفوا كيفاش يقرمشوا. وهنايا ديري لهم la sauce، voilà، ديري la sauce واعطي لولادك ياكلوا. شوفوا تاكوس كيفاش خرج لي، شوفوا تاكوس كيفاش خرج لي. Mais ندير لكم ان شاء الله باذن الله، ندير لكم الخبز تاع تاكوس باذن الله ان شاء الله. هذا هو اللي قدمت لكم اليوم، نصائح تاع les pommes de terre. قلت لكم ديروا لهم زوج 3 مغارف فرينه وزوج مغارف نشا. وهنايا مع الاخر كي تخرجوا les frites تاعكم دير ملحوهم، اللي يحب يملح. نقول لكم نتلاقاو ان شاء الله في ساعة الخير، وان شاء الله النصيحة اللي عطيتها لكم جربوها. ديروا لي غير j'aime، ما تبخلونيش بال j'aime من فضلكم. ونقول لكم باللي نحب les commentaires ولا سييتو la pizza تاعي. Allez، بقى على خير.